السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم تكملة للدرس السابق في تحرير الخرائط والرسم والتحكم في الخرائط وإمكانية عمل خطط تسويقية، وأيضا خطط توزيع لمن يحب أن يدخل في أي تحرير رسم بيانات وخرائط في نفس الوقت. تكلمنا كيف في الدروس السابقة كيف نتعامل مع البنك المواقع بدون إنترنت، وكيف حولنا بنك المواقع إلى تطبيق، وكل الأمور هذه. نتمنى أي حد يحب يطلع على هذه الأمور يراجع الفيديوهات السابقة. وبالفيديو السابق تكلمنا إنه ب... تعلمنا كيف نتعامل مع كافة بيانات الخرائط، ونتحكم بالخرائط والبيانات الخاصة فيها. كان كل هذا موجود طبعا، بس كان كل هذا تكلمنا فيه في الفيديو السابق. طبعا تكلمنا في كل هذه الأمور في الفيديو السابق، وكل أنواع الخرائط كيف كنا نتعامل معها وشفناها. وأيضا تعاملنا مع بعض البيانات الموجودة الجاهزة، ولكن ما تكلمناش كيف تم إنشائها، كيف تم إنشاء هذه هي البيانات الجاهزة. طيب، اليوم بنتكلم كيف بننشأ هذا البيان. طبعا أول بداية بيكون الدخول عبر بنك المواقع، سواء بالبحث عبر محرك بحث جوجل وبنك المواقع بدون إنترنت، أو URL bank.ebi30.com. بندخل للتطبيق، نحب نحن نتعامل مع التطبيق. بنفعل كاش ريكوست يحبذ من أجل نكيش كل شيء بدون إنترنت. ننقر على القائمة الجانبية مثل ما شفنا، بننقر على القائمة الجانبية ومباشرة. طبعا بيكون في القائمة الجانبية بس الآن موجودة قائمة اسمها بس سيرفيس 2022. طبعا في الغالب قد تتغير هذه القائمة بشكل مستمر، قد تتصنف إلى توجيهات متعددة مثل قسم التعليم وقسم الخدمات. طبعا مثل الخرائط هذه بتكون في قسم الخدمات. الآن موجودة مباشرة، موجودة معانا. اليوم بنتكلم محرر بيانات الخرائط. بالأمس تكلمنا كافة الخرائط وإدارة بيانات الخرائط. الآن نعمل محرر، نحب نرسم صورة، يعني نرسم خطوط، نرسم نقاط، نرسم عدة أشياء، وناخذ البيانات هذه ونصدرها إلى المشروع الآخر في عرض بيانات الخرائط والتحكم فيها، وأيضا التعامل مع الGPS. إذا حابين نرسم نقاط مثلا، بنرسم النقاط بالشكل الآتي. طبعا بنقدر نحرر النقاط وبياناتها من الزر الجانبي السهم. لو بنلاحظ في زر سهم جانبي وبنركز فيه، في زر سهم، هذا البيانات اللي بتكون موجودة فيه. طبعا حدثنا قبل بنرسم النقاط مثل ما ذكرنا بالشكل الآتي. إذا حابين نرسم خطوط بنرسمها بالأداة الخطوط. إذا حابين نرسم مربع بنرسم، إذا كنا في الجوال بنضغط ضغطة علوية وضغطة سفلية بحيث يتشكل مربع. إذا حابين نرسم مثلث بنرسم مثلث في أي مكان، بنرسم مثلث يتشكل معنا مثلث. طبعا كل هذه البيانات موجودة في القسم الجانبي. بنقدر إن احنا نعدل الاسم ونعدل الكاتيجوري الخاص فيه. يعني في معنى كاتيجوري، في معنى نيم، نقدر نتعامل معها ونستفيد منها لأي حاجة نحتاجها. طبعا مباشرة فور إنشاء النقطة بتعرف إن هذا خاص بالنقطة المحددة بشكل مباشر وبشكل مؤكد. طبعا والاستعراض عبر سطح الجهاز الحاسوب بيكون أكبر وأكثر إمكانية في معرفة كل التفاصيل يعني هذه. طبعا بنقدر أيضا نرسم مثلا مربع كبير، في نفس اللحظة نعمل عملية قص من هذا المربع. نقدر نعمل عملية قص من هذا المربع بشكل مباشر، بيقتص معنا جزء ويكون هذا عبارة عن كتلة واحدة مقصوصة من أي جانب من الجوانب. أيضا تقدر تتعامل مع كل الأصناف بهذه الطريقة بشكل جميل، إنك تقدر ترسم وتعمل مخطط لكل ما تحب أن تتعامل معه. مثلا خطة تسويقية، إنه هو يكون في موزع بيمشي على هذه الأمور، وتسمي هذا هذا الخط، وتنقر عليه وتسميه وتوصف وتعمل الذي أنت تحب بهذا الخط. مثلا الخط التسويقي الفلاني مثلا بهذه الطريقة. تكمل تعمل فينيش
بتقدر أيضا تبحث على أي دولة، مثلا حابين نبحث على أي دولة أو محافظة، تقدر تبحث على أي دولة، مثلا اليمن، صنعاء، الذي تحب أنت، وتتعامل مع هذه الأمور وتستفيد من كل هذه الخدمات في أي منطقة وفي أي مكان مباشرة فور الانتهاء. بنجي نعمل عملية، إذا حابب بنحب إنك تصدرها كي ام ال بشكل مباشر. إذا حابب تصدرها كجيو جيسون، بيكون معك امتداد الملف دوت جيسون، بنحوله إلى جي اي او جيسون، يعني بنضيف جي اي او جيسون من أجل نصدره في البرنامج السابق الذي تكلمنا عنه. حالا بنصدر مثلا بكي ام ال، بنقدر نعمل له داونلود مباشر، تنزيل الملف مباشرة. فور تنزيله بنذهب مباشرة إلى اليو ار ال بنك، هذه بنك المواقع بدون إنترنت، وبنذهب إلى القائمة. نقدر نذهب بس إلى القائمة، و بيست سيرفيس، بنتعامل مع كافة إدارة الخرائط وبيانات الخرائط. بنعمل زر الزائد بالأسفل، بننقر عليه لإضافة البيانات السابقة التي تم التعامل معها، ضفناها الآن، انضافت معنا. نلاحظ انضافت جنب السابقات، بالإمكان التحكم والتنقل بين كل ما تم التعامل معه وإضافته، سواء كان بالاسم وبالوصف وبكل هذه الأمور. يعني بنقدر نستفيد منها في رسم أي خطط، إذا كنا نحب نعمل خطط بشكل مستمرة وفي ودائمة متجددة. نقدر حتى في كل يوم نبني خطة تسويقية، أو أيضا نرسم بيانات وأفكار تقوم بعملية بالدراسة في الخرائط، ونستفيد من هذه الأمور بشكل جدا قوي وكبير إن شاء الله. الكل إن شاء الله يكون مفهوم لكل ما تم التعامل معه، وأيضا بسيط، ومع الممارسة بيكون كله بسيط. وأيضا تتحرر أفكار معاكم، إنه إذا كان في خطة تحتاج خريطة، يحب إنك تتعامل مع خريطة بشكل مباشر، وهذه الأمور كلها بتكون بسيطة وسهلة.